تكيف على الشجرة. ذاك المرة ما خليناها، أول مرة أشوفها تضحك. أبد ما تضحك هي، هاي عيدها تكيف من تشوفها. أبا شايفة أبوها وأمها. هاي ذاك المرة، هسه ايش قلت؟ قلت لها: تريسا، بلا زحمة، جيبي لي الشجرة. شو نسوي؟ ها، قلت لها ايه، هسه تكيف على هالاجواء. شو تسوي؟ ذاك المرة عفتها يم حمدية براس السنة وكان بعز البارد، تقول حمدية انقهرت عليها، عندهم شجرة بالمجمع خالية كلش عالية. قالت ها هي حمدية ما اخذتها وياها لصديقتها يحتفلون، فماخذة صور وممسوحة، فانقهرت، انقهرت حاليا الصور ممسوحة. فحمدية انقهرت عليها، قالت لها: تريسا، امشي ننزل بالمجمع، خل اخذ لك كم صورة. قالت لها okay. تقول شو هاي لابست لها هاي الصلوخ، بس شهر 12 واحد واحد، لابست لها صلوخ اسود لهنا طاقته خوش.